اهلا البنات، واش راكم؟ نتمنى ان شاء الله راكم كامل بخير، ونقول لكم مرحبا بكم في مطبخ ام سيرين. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي تبقوا بخير وعلى خير، سورتو تكون صحتكم لاباس وتكونوا مهنيين يا ربي امين. انا مانيش لاباس ملي راهو يروح الماء وراني نغسل الماء بالماء محجر، رانيش كامل مليحه. لا بروف نغسلهم ونروح تو سويت نرقد ما نفرسهم ما والو حتى الصباح باش نصبح عليهم. وهنا البنات حبيت نبارطاجي معكم ولا نوري البنات اللي سقساوني كيفاش تمشي هاد لاباغاي دو ا زد. على البنات واش ندير؟ نعمر لها الماء على حسب لي طاس اللي راكي حبتهم، 2 طاس 3 طاس 4 طاس. انا اليوم عمرتها كوفتها صباح وعشيه وغدوه اذا كتب ربي. ومن بعد هنا ندير لها لو فلتر. كاين اللي تجي فيهم كيما انا تاع دارنا كانت عندنا بكري في البلون فيها هي صفايه فيها تما نحطوا القهوه مباشره. هذه لا لازم تشيل لها لي فلتر تاعها. شيت لها 80 في باطا كانوا ب 34000 ودوكا راهم بروموسيون ب 27000 في الكارفور. مي بلاصه اخرى مازال ما شفتهمش، ولا شفتهم في بلاصه اخرى قولوا لي. ومن بعد نحط البنات كيما راكم تشوفوا هدايا ونشعلها ونخليها وحدها يبدا هذاك الماء ينقص ويحبط مع القهوه. ومن بعد باش تعرفوا بلي سي بون يعني خلاص طابت القهوه تاعك راح تبقبق كيما تبقبق لا كافيتير سوا. مي صدقوني البنات ولا غير بزاف هايله بزاف براتيك والفتها وحبيتها، وحتى قهوتها تجي بزاف بنينه. مي وشنو لازم دوزيو القهوات ماشي ديروا شويه باسكو تجيكم مايحه. اللي تحب القهوه قاطعه. كيما شفتوا البنات تبقبق ومن بعد تحبس نورمال تما تكون القهوه تاعك واجده. وهاي لي كيما راكم تشوفوا فيها. ومن بعد هنايا عاد لو فيتر نصب يعني فيه القهوه، تروحي تتخلصي منه ولا تقدري تستحفظي بها ديريها كوماج يعني باش ما نخسروا حتى حاجه كيما نقولوا. الوغ البنات بعد ما شربت قهوه والحمد لله على كل حال جست الفطور راح ندير اللوبيا. وي اللوبيا شمختها قلت هكا مو قبل رمضان انا ولا غنديرها في رمضان ما نكذبش عليكم بصح مع الايامات الاخرين باسكو يحبوش ياكلوها لي وندير شويه شويه. على قلت قبل ما يبدا ان شاء الله رمضان ندير غير الاكلات اللي ما راش نقدروا ناكلوهم. فوالا درت لوبيا تاعي طابت وحطيتها نحيتها بجي. وهنا راح نطيب اللحم درته في الزيت خليته يتقلب بيان كي شميت هذيك الريحه يعني تاع اللحم. درت معاهم البصل ملح وفلفل كحل. هذا ما كان البصل يكون مقطع قطع كبيره ولا قدرتي تقطعيه بالطول يكون احسن. حبيبه طوماطيش تكون طيبه مقطعه، فلفل عكري وفلفل كحل. هذا ما كان لي زيبيس. درت طوماطيش مصبره تاني مغرفه هكذاك. قليت كلش ومن بعد مرقت وخليت هذاك اللحم ديالي يطيب. فوالا اونتر طون هو راه يطيب. نروحوا نفكركم في واحد الحاجه قولي لا تشفاو عليها. صبتو قلت ولا غنفكركم به شكون كان عندهم في دارهم وشكون كانت يعني تشفالو مليح يعني واحد الايامات اللي كانوا يعني صراحه. المهم طابت اللوبيا تاعي ودوك راهي عندي خرجه ولا راني رايحه الوجهه راح تكون ان شاء الله الشراقه. دوك نقول لكم راني رايحه. شوفوا البنات صدقوني هاد الخطوه ولا هاد المشيه ولا هاد الخرجه ما درتهاش من نهار عرسي. والله من نهار عرسي ما زدتش خطيت خطوه هديه. يعني هذه هي اول مره بعد عرسي. دوك نفهمكم بالعقل باش تشوفوا هنا اكزاكتومون راني كيما دار ضياف كيما لوتيل دار ضياف مع هذيك الطلعه هذيك السواسوا. تما جيت لهنا كيما راكم تشوفوا لانستيتو دو بوتي ميزون روس إلينا. جيت لهنايا دوك نقول لكم علاش جيت ولما جيت ندخلوا بالعقل. وصورت لكم يعني بعض اللقطات هكا شويه خطفت عفايس هكا وانا قاعده نستنى. هنا الحاجه اللي عجبتني هاد الكوان بزاف شباب تاع لي غوب دو سواغي يكرو ويبيعوا في نفس الوقت. عجبتني بزاف. قاعده راني فراجه كيما نقولوا ونستنى في دالتي. هي دير كلش على كل حال راكم تشوفوا هنا قدامكم كلش انغلوري ماساج اكستنسيون تسيل نيتوايج دو بو كل حاجه كيما قلت لكم. هنا كنت نستنى في دالتي تخدم بالغونديفو على كل حال. مي ميم كي دخلت كانت مازال ما كملتش لي قبلي الوغ سي بوغ سا راني نستنى. وحبيت نخطف لكم هكا على القاعده كيما نقولوا. خطفت لكم حتى جات دالتي وطلعت الفوقه. راح ندير ان نيتواياج دو بو
اي لي دغا فاسيال نيتوايج دو بو كيما قلت لكم من نهار عرسي ما درتوش حتى اليوم. بالنسبه لي دغا فاسيال راح تشرح لكم كلش باسكو اصلا انا قلت لها قبل ما نبداو قولي لي الخطوات اللي راح ديريهم لي وشنو هما كامل باش نكون على بالي، وشاركتكم نتوما تاني باش تكون عندكم فكره. هكذا كاش وحده راهي رايحه عروسه راح تستفاد معنا ان شاء الله. هذه لي دغا فاسيال او ديبي فيها نقولوا 5 6 بغا، مي هاد لي بغا كل وحده والخدمه ديالها. الوغ نبداو لا بروميير سي بيان نيتواياج و فيبراسيون. هذه الفايده تاع لي بوان نوار، هادو هما المشكل اللي راهم هذا هو الصح. هذه تاع لي بوان نوار تنحي كاع لو سيبون اللي كاين في الفيزاج تاع لا فام، تنحي تو سكي واش كاين في الفيزاج تاعك كاع تنحيهولك، سكي بوسيير واش حاجه اللي جات عليك ديجا كاع تنحيهولك. هذا الاولاني. ابخي هذه لو تروك هذاك اللي فيه فونتوس، هادو هما يجيو دو، وحده صغيره وحده كبيره. الكبيره جينيرالمون كاع لي سيرفاس الكبار اللي في الفيزاج، وهذه صغيره لي سيرفاس الصغار كيما لو ني كيما تحت لي زيو لي تور تاع لا بوش. جينيرالمون هادو هما. هذه يخرج منها هاد دو ليكيد. هذا الاولاني سبيسيال فيه ينقي بيان لي بور اكسيتيرا، و ميم طون يدير لك ان بيلينغ ليجي. ولو دوزيام سي بيان تاني ينقي لك لي بور اوسي، مي ينحي لك شغل يكمل ينحي كاع واش كاين في لابو تاعك، يكمل ينحي شغل يغسل لك بيان لابو تاعك ويغسل لك لي بور تاعك او بروفوندور. صح. ندور لو تروازيام. ابخي بين هادوما كاين دي زيتاب دوك نهضروا عليهم، كاين دي تروك، كاين دي ماسك دي غوماج اكسيتيرا يجوا في وسط لي برا. نكملوا قبل لي دغا فاسيال وبعد نخطيو تري بيان. لو تروازيام سي بيان هادوما دوك هذا كي نابيي عليه يجي فيه دي فيبراسيون، دي بتي فيبراسيون هكذايا من 1 مليون حتى 3 مليون فيبراسيون. هذه نديرها لك على فون كي ندير لك لا كريم هيدراتونت اكسيتيرا، ندخل لك بيان لا كريم هيدراتونت وتدغ باش تدغاتي لك لابو تاعك اون بروفوندور، نقيها لك بيان من الداخل. هذا سبيسيال بور الكونتور و اوسي بور ماساج. سي بيان هذايا سي سبيسيال بور لو كونتور تاع لو فيزاج و ميم تو بور لا ماساج. جينيرالمون يحدد بيان لو كونتور تاع لو فيزاج كونتر زعما باغ اكزومبل في لي جو لتحت وين في لي باجو من تحت كونتور تاع لو فيزاج اكسيتيرا. وهذا سي لو ديرني، هذا سي لو ريفراديسمون، هذا يجي بارد باش بيان على فون كامل يغلق لك لي بور، يبرد لك بيان لابو تاعك و ميم طون يشدها لك. الوغ ندورو الكوتي تاع لي سوا. الوغ عندنا لو غوماج، حنا نخدمو بون ما نخدموش اون سيل كان، عندنا كالكو لي ميور جينيرالمون نشدو لي ميور. عندنا لو بروميير سي بيان سي لو ماسك غوم تاع استيدام. لو ماسك غوم هذايا جاي على اسمه غوم ما فيهش ماشي كيما لي غوماج اللي كنا نستعملوهم افون اللي فيه هذوك لي غران. نو هذا ما فيهش لي غران، تجي شغل بريسك اون كريم تنشف على لابو تاعك ونقومه. كي تقومه اوتوماتيكمون يخرج شغل اي والله يخرج شغل محربش يتلحى ينحي لك ينحي لك تري بيان لي سيبون اللي كاين في الفيزاج تاعك، ينيتواي تري بيان لو فيزاج. لا دوزيام سي بيان لا كريم دوس تابعه عليه، سي لا دوزيام ايتاب. لا دوزيام ايتاب لا كريم دوس هذه اوسي باش سي اون كريم اوسي نديرها لك تنقي لك بيان لي بور ديالك تري بيان من الداخل، تعطيك ان كو ديكلا اوسي و ميم طون من جميع حاجه جازت على الفيزاج تاعك ثاني زيد كمان تنقيها. هذا هو لو بوت من النيتواياج بلو بروفون، لازم يتنقى بيان من الداخل باسكو ماشي كيما لي نيتواياج مانيوال ولا نيتواياج الاخرين ينقوا غير من البر. الوغ هذا سي لو ماسك، هذا سي لو ماسك. لو ماسك هذا يعطيك ان كو ديكلا و ميم طون ثاني بون ينقي لابو تاعك بيان اكسيتيرا، بصح لو بوت تاعو سي بيان يعطيك ان كو ديكلا، يعطيك فريمون ان كو ديكلا. الوغ لو رياج الاوتيرمال نديروه باش لابو تاعك جينيرالمون شتي مول لي دغا فاسيال كامل مول لي بغا تاع لي دغا فاسيال جينيرالمون شغل يصرا اون انفلاماسيون اكسيتيرا شغل
تجي شغل لي دغ فاسيل سي ان بو اغريسيف على بو لو تيرمال شغل يكالمي لك لابو تاعك او ميم طون يحل كاع واش كاين في الفيزاج تاعك كي الوغ وعلى فوا عندنا لي كرون توتال على فوا لازم لي كرون توتال مي جينيرالمون بون حنا نقول لهم لي كليون تاعنا اللي عندها اللي راهي خارجه رايحه للدار باسكو لي كرون توتال جينيرالمون شو 2 زور حتى تروح للدار الا راحت ديريكتومون للدار نورمال مي الا ما راحتش شاك 2 زور لازم تعاود لي كرون توتال باسكو لابو تاعنا تكون هذاك من تنقات تكون محلوله ماشي مليحه ديريكت ما تكونش مليح ليها يكون كونتاكت ديريكت مع الشمس. الله يبارك تخي بيان جينيرالمون هادو هما لي يعطيك الصحه مرحبا بك تخي بيان ميرسي بوكو. الوغ دوك البنات انا نروح ندير هاد لي زيتاب كامل اللي هضرت عليهم ونقول لكم الريزولتا بعد ما نكمل ان شاء الله. وانا البنات هذا وين كملت يعطيك الصحة على كل حال. نيتواياج واو نعاسة وجاني لافو تبدلت. شوفوا حاشاكم واش خرج واش تشوفوا برك واش نكون يعني واش يكون تكون رافده لابو تاعنا وحنا لا خبر. شوفوا حاشاكم خرج كلش فوالا وحتى هدايا خرج من لاباغاي هذيك ياك وي هاد الماء فات يخرج من هذاك الفونتوس هذاك البغا اللي فيها الفونتوس تنقي بيان لي بور اكسيتيرا هذيك كي نغسلوها على فان كامل كي نكملوا النيتواياج عندنا ما سبيسيال نقيوها بها بيان داخل ويخرج في هذا القرع هذا القرعه تجي من اللور يخرج بيان فيها واش كان كاع في الفيزاج تاعك راح يخرج فيه ولا تا برك الخرانيه اللي درتيها لي تاع بيان سور شنو هي لولاد الله يبارك. الوغ هي اون لومينوثيرابي فيها دي معليش اسكو كنت بون هي كنا مغمضين لك عينيك مي جينيرالمون تحسي بلي كولور هكا بلو روج سي بلون بوكو بلوس هما سي دي كولور هكذا كل وحده لواش كاين بون هي تكالمي لك لابو تاعك مور شاك بريستاسيون نديروها مور لي درا فاسيال و ميم طون ميكرونيدلينغ بيان تكالمي لك بيان لابو تاعك تنحي لك لي روجور تنقصهم لك تكالميهم لك و ميم طون تكليرسي لك الا عندك لي تاش الا عندك زعما باغ اكزومبل اللي عندها الحب هكا جينيرالمون يكون مانفيكتي اكسيتيرا هي تكالميهم اكسيتيرا فيها بزاف دي تروك دائما نديروها شاك في لافان تاع شاك بريستاسيون. الله يبارك ما شاء الله يعني يعطيك الصحه فريمون ميرسي بوكو يعطيكم الصحه البنات نتلاقاو من بعد ان شاء الله. يعني فريمون يا البنات درت واحد النيتواياج واو الريزولتا واش نقول لكم يعني ما شاء الله روعه افون يا ابري كيما نقولوا تفكرت يا ما تعرسي صراحه. المهم البنات نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم عجبتكم سورتو كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم. البنات اللي مهتمه راح نخليكم في صندوق الوصف لانستيتوت بوتي دو ميزون روس إلينا وبقاو على خير.